مكتوب يا مكتوب وانا بش نخسر يا مكتوب، يلا قدم ولا وخر يا مكتوب يا مكتوب يا مكتوب، يلا قدم ولا وخر يا مكتوب يا مكتوب يا مكتوب. سي لمين تستحقني في حاجة؟ ريم، عندي ما نقول لك. تفضل سي لمين. ريم، نحب نعرس بيك. نعم. ما سمعتش؟ قلت لك ريم نحب نعرس بيك. والله شو باش نقول لك سي لمين؟ ما تقول لي حتى شيء. أنا مسافر باش نمشي لفيشين عندي أيامات، وأنت فكر في عقلك، شوف le pour et le contre، ودوما نرجع جاوبني، ومهما يكون جوابك ماهوش باش يأثر على علاقتنا المهنية. ميرسي. سي لمين، سي لمين، ما غير ما نزيد نخمم، أنا موافقة. بل احنا متفاهمين. أنا باش نمشي لفرنسا، عندي برشا قضايا نقضيهم ونرتاح شوية، ودوب ما نرجع تحدد لي موعد مع أمك نجي نخطبك. الحمد لله كي تقبلنا في الماستر، انا خلطت بالسيف، تعرف جيت قبل الاخرى في الليستة. انا بدي مش بعيد عليك برشا، جيت من العشرة الاخرانيين. les moyennes طلعوا برشا سنة. اسكت، عادتي ديما مسلكها في القراية برك، اما الباقي ربي يعلم. تو تشوف منتصر، انت باش تطلع حاجة كبيرة برشا في البلاد. يعيشك ان شاء الله ما فمك ربي. بيت ما خيبنا كيفاش تفرقنا، مسانسين groupe كامل، الياس وريم ومهدي. ريم ملا راحة منها، نعرفها صاحبتك، اما سامحني منها. عندك الحق ياسر، واحدة جلطامه كيفها، خير ارتحنا منها. ريم انا نعرفها صاحبتي، طبيعتها واقفة والله قلبها صافي. سيرين انت اللي قلبك باهي وصافي، اما هي شدت خدمة هي، ما هي مازالت مع ابو الياس. صح عليها، عرفت تخدم روحها. خبيثة برشا، ظروفها صعيبة، ان شاء الله ربي معاها. ربي معانا الكل. حقا مهدي وينه يا اخي؟ ما عادش يظهر، جبد روحه من الناس الكل، حتى ليس ملفوت يتشكلي منه. قال لك ولا يخدم في revue économique. يعطيه الصحة، عرفش يختار، وزعما لاقي روحه؟ ما عرفش. شنو ما تعرفش؟ انتصر، يسر ومهدي ما عادش مع بعضهم. علاه؟ ساعة محلاكم مع بعضكم. هلا غالب، مكتوب. حكاية وفات، يسر تخطبت باش تعرس في السلاعة نتاع الشتاء. إن شاء الله مبروك، ربي يهنيك. عايشك. لا تو نخليكم في الأمان. OK bye. Bye. حقا حاجتي بيك. اش قال لك سي الهادي على l'enquête نتاع العرفي؟ وهو تعجبه حاجة، اما نتصور مادام ما رجعليش l'enquête مادام ما عجبته. لا لا تهنى، المرة هذه باش تعجبك. ان شاء الله، ان شاء الله. شنو هو مهدي؟ اش عمل لخوك؟ فاش؟ انت تسحر ولا مازال؟ والله مسكين مراد خويا. شبيه؟ المصايب هبط على راسه كي شتاء، لا عملت لا يد ولا ساق. تعرف لازمنا نشوفوا له عزام ولا دكازه، نشوف شو عنده بالضبط. وعلاش نشوفوا له في عزام ولا دكازه؟ يعني انا موجودة هنا، جيبهولي ونقرا له كفه، وعندي انا الحل. انت تعرف تقرا الكف؟ bien sûr. يلا. يلزمك برشا فلوس. تي توا نخلص عليك. شنو؟ تي شنو كابوسان. كابوسان. يا سي مهدي انت عمرك طويل ها، وباش تجيب 3 صغار، شفتهم؟ يعني 1 2 3. هذوك نشوف فيهم صغار. برا برا. انت حبيت واحدة وما زلت تحبها، وهي حبتك وما زلت تحبك، اما ما فما شكون يوقف لكم، ويظهر لي اللي هي مخطوبه الراجل اخر توا. ايه من بعد؟ تنجموا ترجعوا لبعضكم. بالحق؟ شنو بالحق؟ يا اخي صدقني. باس فما شكون حكى لك؟ ورسولي العزيزة ما حكى لي حد. ومالك كيفاش عرفت؟ sérieux عرفتك حبيت واحدة، على خاطر في العمر هذا لازم راك حبيت، وانت هكا وليد حليلتك ولا ولد عايله، لازم راهي حبتك. وانا عمري ما شفتك خرجت مع بنيه ولا عمرها كلمتك واحدة في ال portable، معناها مشيت على روحها. logique. وانا وياك نهار كل في البيرو وجهي في وجهك، وعمرك لا غزرت لي باش ترعي، معناها ما زلت تحبها. معناها هذوما الكل استنتاجات و expérience، على خاطر الناس الكل عندهم pratiquement نفس المشاكل. معناها انت تقصد الصنعة، اللي هي صنعه كصنعه الكل. صحيتك. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. باش نحكي لك حكاية على مهدي. عرفت طفله يا مغياره. شبيه مهدي؟ ما اللي فات مرت خو حكيت لنا حكايتها هي ودالي. تو عرفت علاش مهدي وقتها قالك ما عادش نجم نعمل حتى شيء، وانت ما صدقتوش. شنو هي الحكاية؟ شد روحك يسر، حكاية باش توجعك برشا، باش تعرف قداش مهدي يحبك وقداش عمل على خاطرك. تكلم ماما سيرين. تذكر نهار اللي قالك قابل دالي؟ مو عملوا lavage de cerveau، قالوا ما تاخذهاش. ما صارتش هكا الحكاية. مالا كيفاش؟ نهارتها صارت فضيحة في دارهم. فضيحة؟ كيفاش؟ دالي خو طلع عنده طفله من مراة اخرى. اي عمل relation وجاب منها طفله، هم الطفلة جابتها لهم للدار، حكم تو يربيو فيها عندهم. يزي سيرين. والله كيما نحكي لك، امه نهيتها طلع لها الدم، ومرت خوه عملوا tentative de suicide شوية لا ماتت. تتحلت فيهم غوله، وعاد امه وقتها قالت له انت ما تكملش زيد على ما بيا. صار هي الحكاية هكا؟ وعلاه ما حكاليش؟ حشم يسر، حكاية خايبة برشا وتمس réputation تاع دارهم. انا واحدة من الناس كي نصير حاجة هكا في عائلتي ماذا بيا ما يسمع بها حد. انت مشكلتك ما عندكش فيها ثقة. خفت سيرين، خفت لا عاد بيا وقيت ومن بعد يسيبني. انت تعرف لي مهدي ما يعملش هكا. حسيت ال relation تاعنا impossible، حتى واحد ما قبلها. ها نحن اصحابكم قابلينها. انت قبلتها خاطر صاحبتي وتحبني، منتصر قبلها خاطر قلبه كبير وحنين. اما الياس مثلا ماهوش قابلها، وريم كيف كيف، ال fac الكل تحكي علينا، كل ما نتعداو يقعدوا يغزرونا. زيد كمل ال stress نتاع امي، ما عادش نجم، شكيت في روحي وفيه وفي الناس الكل، ما عادش نجم. هاني تو حكيت لك على كل شيء، تصرف. اش عندي نعمل؟ عرسي بعد 3 شهور، كان نقول سلاح بطلت امي لما تمشي فيها، ما نجمش. والله ما نعرف، انا حبيت نقول لك اللي مهدي حبك برشا واللي عمره ما يسلم فيك. كان ما حكيتليش خير. هاي في بالي ان شاء الله، ان شاء الله، والله ان شاء الله، ان شاء الله تو نخدم ونطلع عليك عزيزه. باهي باهي باهي، يعيشك يا سعيدة، بسلامة. سامحني يا امي. على شنو باش نسامحك؟ يزي يا امي، سامحني يا ماما. ما يكفيش باش تقول سامحني يا كيكة باش انا نسامحك طول. وراسك عاد نعاود صنعتي، ما عادش نكلمو دليل، ما عادش ندور بيه. وشنو اخر؟ نسمع كلامك الكل واللي تقول انت عليه نعمل. وشنو اخر؟ لا عاد ندخل نخرج من الدار لل fac، من ال fac للدار. وال portable تنساه. باهي سامحني توا. التسعسيعة اللي عملتها لي ما تتعديش بالسهل. فهمتوا مليح الكلام اللي قالته لك سامية؟ ايه يا امي، عرفت روحي انا غلطة. اكشي يا خويا شكو. انا love you وانت every day and every night. يا منت يا بنين. باش ندخل لقفيص ذهب باش نعرس بامال. مبروك خويا، نفرح لك. يعيشك يبارك فيك، العاقبة ليك منتصر. باش نبطل كل شيء ونخرج من الالعاب الكل. خدمتي نظيفة مسوارها كاين. تتذكر نهار اللي قلت لي ما فما خير من المال كان راحة البال؟ انت نهارتها على حق، اما انا ما كنتش نجم نفهمك وقتها. ما عنديش حاجة تشدني، حاجة هكا ترجعني. مخي كان في الفلوس الفلوس الفلوس، طاسة فارغة تنتن. مش تبطل كل شيء؟ كل شيء كل شيء كل شيء. نعرف اللي أنا دزيتك، أنا دخلتك للدولاب، محسوب كريت عليك. نعرف اللي أنت عمرك ما كبرت تسامحني على النهار اللي ضربتك فيه في البقعة هذه بالذات. نعرف زادة اللي أنت ماكش باش تسامحني اللي بعد ما دخلتك للدولاب أنا خارج منه. ماكش باش تسامحني، أما صدقني ندمت على كل شيء. سامحني منتصر، سامحني. نحب نعمل دار كالناس الكل، خدمة كالناس الكل. والجوار ايش باش تعمل معاهم؟ الجماعة مازالوا هوني. عرفت كيفاش ندخل، توا نعرف كيفاش نخرج. انت مش معاقبة في بيتك باش مخرجك. سامحني با. ما ثماش سماح، على خاطر صحة عينك وقلة التربية نتاعك عمري ما تصورتهم في حياتي. سامحني ولا اقتلني. شنو تخوف فيا؟ انت خيبت ظني وخرجت على طوعي وطوع امك وصححت راسك، لذا ما فماش سماح. سامحني با، انا صغيرة وما نعرفش، غلطت. Normalement تغفر لي. Normalement نغفر لك، normalement تشد بيتك وتخليني نفكر وتوا نقول لك نسامحك ولا لا. سامحني يا ماما، انا صغيرة وغلطت راهو. ان شاء الله تكون لك ريحه التوبة. طب هاني نقول لك من اليوم ما عاد تدخل الا ما تشاور وتخرج الا ما تشاور. وال fac احنا نهزوك واحنا اللي نجيبوك، كل تحريكه بحسابها، فهمت؟ باهي. هبا نمشي لبيتك. ساره. يا نفع. سامحتنا انا بابا. حقا بعثني باش نشري الخبز. يا بيه. سلام. سلام. ديما كبي؟ وي كبي. قايلة وقاعدين نتفرجوا في التلفزيون. باه يخرجوا يشوفوا العروسة الجديدة اللي جبتها لكم. شنو بابا بزيد تجيب في العرايس؟ لا مش مرا. برا برا شوف الخرطة برا. صحة وفرحة لولدي. ايوا المرسيدس. برا شوفوها. هاي برا. هاي مات. لا لا خليني انا. مبروك على ولدي. دور دور. هيطلع. حلوة. الله يسر حلوة، إن شاء الله كيما تكسب أنت يا مراد يا ولدي. محليها محليها. تفضل يا بنتي، على شنو جيتني؟ مكتوب رزين، نحب على ولد حليل. ربي يسهل، هاكا نشوفوا الكارتة ونشوفوا مكتوبك وين، وكتاب باش يحضر. إن شاء الله. ايش اسمك أنت؟ اسمي شلبية. بنت؟ سعدية. bon، انوي واقسم على ثلاثة يا بنتي باش نشوفوا المكتوب، وربي يسهل. اختار لي انت باكو. bon تاع المكتوب. اي. يا ربي. العرس موجود، عندك فرحة كبيرة راه. ان شاء الله يا وخيتي ان شاء الله. عاوزة غوص قد ما تعقست، عندك سترة ولي وعندك راجل فتنية. زحمة. هاوا يا بنتي، شوف اللي عقست الكل جاي فرحة، وعندك راجل طويل وعريض وعينيه زرق ومزيان ولاباس عليه. سعدي وعلى سعدي الكلهم في راجل واحد. في راجل واحد، ما هو قال لك الصبر حدود، اللي يصبر يلقى. ربي كريم يا بنتي، عندك هناء وفرحة وكسب كبير باش تعمل مشروع بفلوس راجلك وتولي لاباس عليك يا بنتي، خير السابع موجود. زحمة. ها يا بنتي صلي على النبي، كرتتي عمري لا كذبوا يا بنتي، هاكا قدام المكتوب ولهنا موجود بالهنا. هي ما وقتيش وقتيش؟ تو وقتين يكون نارين جمعتين. والله سعدي باش ندوخ بالحق. لا لا لطف عليك يعني جمعتين؟ اي باش تفرح فرحه كبيرة، اصبر ما انت صبرت تو باش ترى النتيجة، ربي كريم ما ينصح حد. اسمه لا اسمه عقاب، وهذيك صعيبة شوية في الكارته ما فماش الحكاية هذوما. ثنيه تو ربي كي يزك لها، ما كل شيء مكتوب ربي يعرف وين باش يزك. normalement طريق بلاصة، c'est-à-dire بالمعرفة عباد تعرفهم. محليها محليها، اسمع محليها العرافه اللي جبتني ليها. ربي يهنيك يا بنتي، هاكا ان شاء الله ترى الفرحة وتجيني ترجع لي فرحانة، حتى نعرف عندك مكتوب قريب وباش تتهنى. شنو كهو؟ واش تحب اخر؟ انت هاكا ربي حلك البيبان والكارته والمكتوب موجودة، اش تحب اخر يا بنتي؟ ما تحبها لهنا ولا هنا موجود. قول لها تزيدني شوية. شي نزيدك شوية مادام اكثر من هذا ما فماش. ما تحب الراجل وراجل جاي مزيان وطويل وشعره اصفر وعيني زرق. يا ربي يا ربي يا ربي ان شاء الله صحيح. لا صحيح صحيح، هو ربي ما صحيح. هيا شلبيه توا انا هيا باش نعرف ترجع لي فرحانة راه. سهلة والله. شنو هو؟ هينا توا. هيا هيا. اي ما خليني وحدي، خاطر الكلام باش تقوله لي ما يصدق كان كنبدا وحدي. باهي، هاني نستنى فيك البرا. مرحبا يا بنتي. خرجت فرحانة. اي ربي يعاونها ويسترها. إيمان، يبرا شوف القنبلة اللي خديتها. اي تنشوف. يراك حتى مبروك ما قلتهاش. مبروك. انت هاو دزة كاينة. زدت كي كملت مرمى في النصر وخديت كرهبة جديدة. شنو هي الكرهبة هي؟ 4x4. اي 4x4. يا امورك في العنبر. شنو المشكل؟ وزيد خديتها على ال leasing. ايوا برا على ال leasing خاطر لك بلاش ما كل شهر تكح. شبيك تحاسب فيا انت مو لاباس؟ يا اخي عطيتهم لي انت الفلوس ولا قاسمة معايا؟ شبيك تقلقت انت؟ مهدي كان عندك حاجة تحب تقولها تكلم. مش وقت الكلام. قلت لك حكاية فارغة. وانا نقول لك sérieux ماهوش يفل. في بالي باش يعطيني القطايع. وزيد القورة يحب على سلعتها. هو يقول لي bye bye مع السلامة. وجدي ما تعرفش ال domaine. مخي وقفت رهوجت. مال علاش عيطت لك انا؟ في بالي عندي قلم وثنية. السيد يخليني نعوم في الشايح. حس في روحي ضايع انا. نزوة تتعدى. عاشق وقالت له سلم وعطاها الطوع. طير النفحة ويرجع لعادته. نعرفه من الصغر، إذا يحط حاجة في مخه يعملها يعملها. انت شنو في مكتبكم علموكم العناد؟ في دولابنا مش بالساهل خويا تنفض الغبرة وتقوم تخرج. كملت نورا؟ كملت. أنا من قبيلة وأنا نحلم بالراجل اللي عينيه زرق وطويل وغني. إن شاء الله إن شاء الله. محليها هالعرافة. هي ما يلزمك ترجع لها باش تعمل لك حرص. نرجع لها ملاش قاعدة نعمل. شبيك؟ أنت صاحبتي؟ صاحبتي. اش خلاني انا شافت لي قدامك وانت كي باش تشوف لك قلت لي سامحني لبرا. بيصبر هاني باش نحكي لك. احكي. انا نحب مراد اللي تخدم عنده. مراد؟ اي نحب مراد. مراد يعرفك؟ يعرفني، خرجنا من بعضنا ما حبش ياخذني. سارة أنا نعرف مراد مش هكا. ليه هكا؟ وأنا نحب نجيبه لثنية العرس. تعاوني؟ كيف باش نعاونك؟ تنجم تسرق لي حاجة من حوايجو؟ أنا؟ تبدا مش مغسولة. شنيا هالحاجة؟ مريول خلعة. وعلاش خلع؟ عليه مش حاجة أخرى؟ وعلى خاطر المريول خلع عنده منه برشا، مش كيما السورية ولا السروال يفطن بهم كي يتهزوا. أما عشان اش تخوض؟ هذا من الكل على مريول خلع؟ ونزيد نعطيك قدم 10 مرات كانت تكمل تحط القرطاس هذايا في ماكلته والحرز هذايا تحطهم تحت مخدته. شبايا مستعدة نبيع اللي ورايا واللي قدامي ونسيك الخدمة في الديار. أنا مراد مانيش مسهلته وما نخليه ياخو حتى مرة أخرى. اش تقول؟ ألو داليا. عسلامة سرورة. سامحني داليا، عملوا فيا في الدار ما جاتش نكلمك فكولي تليفوني. تو نشريك portable اخر و numéro جديد اما ما تعطيه لحد. باهي OK. باش نراك؟ ما نعرفش، صعيب شوية، ضاربين علي العصا في الدار مش normal. ما تنجمش تخرج بالسرقة؟ باهي باهي تو نتصرف. باهي كي تخرج كلمني من taxiphone ربع ساعة نكون بحذاك. اي ما مخر نكلمك حتى يرقدوا الكل. اسمع، عندي كرهبة جديدة نحبك تشوفها أول واحدة. تحبني أول واحدة؟ إيه. يعايشك. باهي نستناك مان. باهي OK استناني تنلقى كيفاش نخرج. Merci de m'avoir accordé cette danse, mon amour. Merci. Tout le plaisir est pour moi, ma chérie. عليك مونجي ما عليك. قدكش مسخم، قدكش مسخم. كأنك لورد. مو على خاطر عندي دم انجليز. دمي بارد ياسر. ما تتغشش بالكل. لا نتغش، ما كي نتغش نبرد دمي. لا مونجي ما تتغشش وبرد دمك، خاطر باش نتلزوا ونوخروا العرس نتاعنا. علاش نجاة؟ مشاكل مشاكل بنتي ريم، جات الكبيدة متاعي ما تحبنيش نتهنى الهم، كاني غايرة مني خاطر مكتوبي أخف من مكتوبة. لا لا مش على ذاك، على خاطرها تكرهني بنتك ريمك الشريرة ذيك، تكرهني وتحقرني وديما تقول لي أنت بوالي ومخك ناقص. ناقص شنو؟ ما نعرفش، أنا يظهر لي normal، وساعات نحس روحي مخي هكا زي طانطو على العباد. واو واو. هنا زادة تقول لي بوهالية تحب نبيع الدار قالت تحب نشري appartement، كيف انا ما حبيتش، قالت لي انا مخي ناقص. تو هكا تو واحد يبيع فيلا على البحر ويشري appartement معلق في السماء، تو هذا اش قال لها مخها الزايدة؟ ماما قالت لي ما عندناش فلوس باش نخلصوا ال chauffage central. ايوا بعد العرس تو نشعلوا ال cheminée. باش نشعلوها مونكي؟ بلوح النجارة نتاعك؟ لا مش بلوح النجارة نتاعي، نشعلوها بالحطب. يمكن انا مخي ناقص مونكي، خاطر انا ما نعرفش اش معناها، شنو الفرق بين اللوح والحطب؟ باهي هاو باش نفهمك. اي سيدي، عندك الحاجة الأولى هو الحطب اللي يقصوه من الغابة ونصنعوا به الفحم، وعندك اللوح معناها اللي نصنعوا به الموبيليا، كيما البلنز هذاك ال hêtre، كيما ال chêne، l'acajou، l'ébène. واو واو تبارك الله عليك، قدك تبارك الله عليك. ومنين باش تجيب الحطب ممكن؟ نجيبوه من مصلحة الغابات، يعني كل شجر هو كل يموت يقلعوه ويقصوه ويبيعوه ستار. مونجي مونجي قدكش متكون، قدكش متكون، تبارك الله عليك عليك. ايش معناها ستار؟ ستار هو مترو كوب حطب مقصوص، ومنها تجي كلمة تسطيرة معناها مقصوصة. مونجي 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 تبارك الله عليك مونجي. من نوليو نشعلو شميرية ونقابلو البحر، اي ونسمعو بافاروتي، اي ونطيبو زادة في شمينية. عاد مونجي كيفاش نطيبو في الشمينية والمعون نتاعنا مونجي والكل غز؟ اي ما هو لا لا احنا ماناش باش نطيبو في المعون، احنا نطيبو الخبز، نطيبو البطاطا ملفوفة في الالومنيوم، نطيبو الكاستل، نطيبوا البيتزا. بيتزا au feu de bois manger. Oui. واو. Oui اسمع تو نطيب لك زنس بيتزا طليان كيما علمها لي عرفي كانت زيرو. اي نعملها كي بالنشوبه بالرقعه. مبنى شميت ريحتها. مامي. Oui. بربي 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 علاش علاش الناس ما يخلوناش نسعدوا مع بعضنا؟ علاش؟ الله غالب الله غالب الله غالب يا الجوت، الله غالب. يلزمنا نبردوا دمنا ونصبروا. الصبر حدود مونجي، الصبر حدود يا حبيبي. يا خويا يزيو معانا يا خويا، الضحكة في وجوهنا ما زالش. اترسوا. هو السي صالح يذكر بالخير اش قال؟ اشرب غني لي et bois، ما تخممش في l'argent، العيشة une seule fois لا يدوم خريف لا printemps. وشريكي بيكي بيكي باو يا كيكا باو يا كيكا. نقص على حديثكم بالعسل. قص. عندي خبير قمقوم. قال لك سي منتصر يحب يخطب شكون؟ عبير. بالرسمي راه. ايه المشكلة ما هيش هوني، تعرف وين؟ ما عندش شكون باش يخطبها هذه. ما عندش شكون. ما عندش شكون. فهمت انا. هي كي جات فرح بها بزايد الشكون وعمل الجو وهو اللي عرفها عليه. اي صحيح. ملكي هكا شكري جيتك انا والعائلة. القروده هذوما. تسميع الكلام. شكري جيتك خاطب راغب في بنت الحسب والنسب عبير. والله ايش باش نقول لك يا منتصر، انا خممت الحق. بنيه كيف عبير تعرف معزتها عنا كيفاش، وانا مانيش باش نلقى وليد هكا متربي وقراي كيفك. يعطيك توته يعطيك توته، قداش متربي وقداش قراي. لذا انا وافقت باش نعطيها لك. عايش وباش نزيدك معاها زاد سلمى اوفر. نورت يا سلمى وقع سهرك. ما فماش غناية حويجة هكا يا خويا. عالسلامة جيتي ليلى العروسة، عالسلامة يزغرتوا يا خويا، يزغرتوا. ان شاء الله كل شيء بالبركة. اما منتصر طلع بجدي بالحق. عليه؟ على خاطر باش يخطب ليلة الحسن والجمال عبير. جد على حد عبير نقولوا بوجادي شوية، اما هو طلع بوجادي بالقوي. انت ما قلت لناش عمل؟ هو قال اللي انت تحب تخرج من اللعبة. علاش ما فهمتوش اللي في اللعبة نتاعنا ما فماش خروج؟ منتصر قال هكا. عندك الحق، طلع بوجاتي. حتى انا قلت هكا، مش باش تسلم في الداعي ولا كسب على خاطر هذيك. مش اسمي هي امال. هو منتصر طلع بوجادي على خاطر عظمه مازال طري. اما انتي ما طلعتش تلميذ نجيب على خاطر في قانون اللعبة متاعنا علمونا زاده باش ما نجبدوش نساء بعضنا. اخرج! كمولة قداش عندي نعرفك توا؟ محسوب 10 سنين. عمرك لا ضحكتني لا زهيتني لا حكيت لي نكتة هكا. هذاك علاش أنا قررت اليوم بالمناسبة السعيدة خطبة خونا منتا واختنا عبروشة باش تحكي لي نكتة ضحكني. يفك علينا شكري. سكت فمك كمال، مانيش قاعد نسمع في النكتة ولا تحكي فيها في قلبك. تصبح تربح. لا إله إلا الله والفرح.